دولة كانت أكثر ثراء من أوروبا. حكامها من المغول المسلمين يشفقون على الشركات الأوروبية فيسمحون لها بالعمل في ربوعها. أما النوايا الاستعمارية الخبيثة لهذه الشركات فلم تكن بائنة. في ظلال هذه الدولة ظهر شخص ادعى أنه المهدي المنتظر، ثم المسيح الموعود، فصدقه مريدوه، ثم تجرأ أكثر ليدعي الألوهية. الجهل والكذب والخيانة والافتراء مؤهلات يبحث عنها العدو لتجنيد عملائه في بلاد يحتلها. المحتل المكار حول الجهلاء واللصوص إلى علماء رويبضة يتحدثون في الإسلام ويفتون بتحريم الجهاد. هدف الاستعمار من ذلك هو طمس روح الجهاد في نفوس المسلمين لإنهاء ثورتهم ضده. عن أي قصة نتحدث وعند أي حقبة سنتوقف؟ إلى هناك. عام 1206 راية أول دولة إسلامية ترفرف فوق شمال الهند، دولة أسسها وأدارها المماليك قبل سنوات من حكمهم لمصر. عام 1505 قدم الاستعمار الغربي الساعي لنهب خيرات البلاد المدرارة تطأ جنوب الهند، منذرة ببداية عهد الظلمات والفتن. عام 1857 ثورة عارمة تشتعل في الهند فتدفع المحتل الإنجليزي لتأسيس طائفة إسلامية ضالة تحرم الجهاد ضده. عام 1924 الأحمدية تخطو نحو نشر دعوتها عالمياً لنشر تحريم مقاومة الاحتلال البريطاني هناك، واليوم أصبحت عالمية تنتشر في أكثر من بقعة. أما الحكمة فتكمن في التفاصيل. إلى هناك. خزعبلات تهيمن على عقولهم باسم الدين، فالمد والجزر ليست ظاهرة طبيعية، بل ظاهرة تعكس عبادة البحر للإله. والشيطان يبتلع الشمس فيحدث الكسوف، ويبتلع القمر فيحدث الخسوف. ولولا تدخل الإله لواصل الشيطان ابتلاعهما وغابا للأبد. وطبقية طاغية تهين فقراءهم وتجعلهم خدما منبوذين لطبقات المجتمع العليا من ملوك ورجال دين ونبلاء. تلك هي أوضاع الهند التي أثارت مشاعر الأسى لدى أمير الدولة الغزنوية محمود الغزنوي، ودفعته نحو رفع الظلم والجهل ليحل محلهما تسامح الإسلام وقيمه السامية. مع بركة زخات المطر المباركة للهند في شباط فبراير عام 1001 رفعت راية الإسلام فوق شمالي دلهي في الهند لتزيد البركة بركتين. منذ ذلك التاريخ الحكم في الهند سيصبح إسلامياً، ذلك الحكم الذي سيدوم ظله حتى احتلال الإنجليز للهند مطلع القرن التاسع عشر. عاماً بعد عام استقر وجود الإسلام في الهند وترسخت أقدامه بإقبال كثير من الهنود على الدخول أفواجاً في ظلاله الرافعة. كل مملكة وسلطنة إسلامية حكمت الهند تركت بصمة حضارية نموذجية. سلطنة ممالك الهند أول دولة إسلامية حكمت الهند بدون تبعية لدولة إسلامية أخرى، مؤسسها قطب الدين أيبك عام 1206. ومن البصمات الحضارية الهامة لمماليك الهند قطب مينار، أي منارة قطب، تعد ثاني أطول المنارات في تاريخ العالم الإسلامي بعد منارة جيرالدا في إشبيلية الأندلس. من بعد المماليك السلطنة الخلجية أو الهلاجية، ومؤسسها علاء الدين محمد الخلجي. ومن بصماتها الحضارية الهامة
تطبيق نظام الاقتصاد المجتمعي، ذلك النظام الذي يضمن الربح المعقول لأصحاب رأس المال برقابة من الدولة التي توفر الدعم المالي والسلعي لمواطنيها، فيصبح هناك نظاماً اقتصادياً عادلاً. وضعت نظريات الاقتصاد المجتمعي مطلع القرن التاسع عشر، بينما كان علاء الدين الخلجي قد طبقه ببراعة في القرن الرابع عشر. سلطنة الطغلقيين ومؤسسها غياث الدين طغلق. الطرق الطويلة التي تربط الهند من جنوبها حتى شمالها ومن شرقها حتى غربها، البريد السريع، قنوات السقاية الزراعية وغيرها من التقنيات تشكل الآثار الحضارية للدولة الطغلقية في الهند. مملكة اللوديون الأفغان ومؤسسها بهلول لودي لم تستقر ظروفها، لذلك يفتقر عهدها للميراث الحضاري. وأخيراً إمبراطورية مغول الهند، آخر الدول الإسلامية التي حكمت الهند، ومؤسسها ظهير الدين بابر. وظل بريق مملكته مشعاً حتى أخمده الاحتلال الإنجليزي عام 1858. في كنف هذه الدولة نعم الناس بالأمن والسلام، بالعدل والمساواة، بالرغد الاقتصادي والزراعي والصناعي والخدماتي. ازدهرت الحضارة وابتهجت النفوس هندوسية ومسلمة متمسكة بلواء الدولة الإسلامية. ويكفي لك أن تتأمل في تاج محل كي تعي حجم التطور الذي وصلت إليه الهند في عهد سلطنة المغول التيموريين. والسؤال: كيف غدت هذه الدولة؟ خيرات الهند المدرارة أغوت دولاً غربية عدة لتدخل في مسار نهبها بالتحايل وعنوة أيضاً. الإمبراطورية البرتغالية تفوقت بحرياً، وفي عام 1505 أقامت أول مركز تجاري لها في جوا ومالابار. وبقيت المراكز البرتغالية الاستعمارية فوق الأراضي الهندية حتى عام 1961. الإنجليز لحقوا بالبرتغاليين وأسسوا أول مراكزهم التجارية الاستعمارية عام 1601. وبحلول عام 1673 رست أول سفينة فرنسية لبناء مراكزها الاستعمارية على ساحل كورومانديل. في تلك الفترة دخلت الهند تحت حكم مملكة مغول الهند عام 1526. نظرتهم للمراكز التجارية الاستعمارية الغربية قامت على أنها مجرد مكاتب لأناس فقراء يتلمسون الرزق. كانت الهند أشد ثراء من أوروبا حينذاك، وكان حكام الهند المسلمين من المغول يشفقون على الشركات الأوروبية القادمة للعمل والتجارة في الهند. تخيلوا، مآربهم الاستعمارية لم تكن ملموسة. لذلك منح السلطان جلال الدين أكبر الإنجليز صكاً عام 1601 يمنحهم امتيازات وتخفيضات جمة في رسوم الجمارك. أيضاً جلال الدين أكبر ومن بعده من سلاطين لم يهاجموا المستعمرات البرتغالية أو يعترضوا على وجودها. السلع الهندية شملت القطن والشاي والصوف والقماش والعطور والتوابل والمجففات وغيرها، بينما التنافس الاستعماري الغربي قائم على النفوذ داخل الهند. كانت دولة المغول المسلمة في حالة ركود وتراجع. حالة التراجع ظهرت للسطح جراء استقلال بعض الأقاليم كحيدر أباد وتحالف بعض الهندوس في الجنوب مع البرتغاليين، وتراجع دخل البلاد باستفادة المستعمر بنسبة أكبر من خيراتها. وأهم عوامل التراجع هو ضعف إدارة سلاطين المغول المتعاقبين للدولة. هذه العوامل مجتمعة أفضت إلى تراجع الهيمنة السياسية والقوة العسكرية لسلطنة مغول الهند المسلمة. على الصعيد الآخر، كان النفوذ الإنجليزي يتسع تدريجياً في الهند اعتماداً على معاهدة الامتيازات التجارية، وتجلى الضعف المطلق لسلطنة مغول الهند أمام القوى الاستعمارية في أيلول سبتمبر عام 1746. في ذلك العام اندلعت الحرب بين الفرنسيين والإنجليز على مناطق النفوذ. كارناتاغا
كان اسم هذه الحرب نسبة إلى منطقة كارناتاغا في جنوب الهند. في هذه الحرب لم يكن لسلطان دلهي المسلم أي كلمة أو تدخل. على إثر هذه الحرب جلب الإنجليز والفرنسيون قوات عاتية للهند أسست بها نفوذها القوي حتى عام 1763. استمرت الحرب الإنجليزية الفرنسية، وفي نهايتها وقعت اتفاقية باريس، وبموجبها أضحت الهند مستعمرة إنجليزية بالكامل. قبل انتهاء الحرب بسنين قليلة، تحديداً عام 1757، سطع نجم أمير مسلم تحلى بالشجاعة وحاول استغلال الحرب الفرنسية الإنجليزية لصالح بلاده أملاً في التخلص من الاستعمار للأبد. الأمير هو سراج الدولة. بينما الحرب مشتعلة بين الفرنسيين والإنجليز، هاجم سراج الدولة المراكز التجارية البريطانية على سواحل البنغال، مستولياً على مقر شركة الهند الشرقية الإنجليزية في كولكاتا. في 27 من حزيران يونيو لعام 1757 وقعت معركة بالاسي بين جيش البنغال وقوات شركة الهند الشرقية الإنجليزية. انتهت المعركة بهزيمة الجيش البنغالي وهيمنة الإنجليز على عموم الهند بدون منافس داخلي أو خارجي. بعد هذه المعركة في عام 1803 هيمن الإنجليز على معظم أنحاء شبه القارة الهندية، تحديداً الهند وباكستان وبنغلاديش حسب التقسيم الجغرافي الحالي. أبقى الإنجليز على سلطان الهند المغولي في دلهي، لكن وجوده كان شكلياً وبدون أي نفوذ. أصبح السلطان يمنح راتباً من المستعمر البريطاني، لكم أن تتخيلوا، وبقي اسمه يذكر في المساجد والنقود تضرب باسمه، وذلك حتى لا يقال إن الإنجليز مستعمرون للبلاد. الهيمنة الإنجليزية على الهند أفقدت المسلمين سلطانهم. لم يتجه الإنجليز لمحو الطابع الإسلامي بعد دخولهم دلهي مباشرة، وإنما بالتدريج، حيث أغلقوا بعض المساجد وحظروا تعليم القرآن الكريم واستولوا على الأوقاف الإسلامية، مع إذكاء نار العداوة بين المسلمين والطوائف الأخرى كالهندوس والسيخ. لم يكد صيف عام 1857 يهل بشمسه حتى كانت الهند على موعد مع ثورة عارمة ضد المحتل الإنجليزي. اندلعت الثورة تحديداً في 10 من أيار مايو من عام 1857. شرارة الثورة اندلعت في حامية شركة الهند الإنجليزية في بلدة ميروت الواقعة اليوم في ولاية أوتار براديش. وكان المنتفضون عدداً من الجنود المسلمين وبعض الهندوس. في غضون أيام قليلة انتشر لهيب الثورة كالنار في الهشيم. غزو النمط البريطاني للحياة الاجتماعية الهندية، والضرائب الباهظة على الفقراء مقابل مهادنة الأمراء والنبلاء، وفقدان الثقة بالإنجليز لوعودهم الكاذبة بالإصلاح وتطوير البلاد، عوامل أججت غضب الهنود ليثوروا. ثورة الهند الكبرى الاسم الشائع لمسمى ذلك الحدث. الثورة أصبحت ثورات، شملت الشمال والشرق، وعنفوانها كان بتاراً على الإنجليز، إلا أن الثوار هزموا في معركة حاسمة وقعت يوم 20 حزيران يونيو عام 1858 في غواليور. لكن قبل هزيمة الإنجليز لهم كان الثوار قد وصلوا إلى دلهي بسرعة، فأعلن حاكمها المغولي بهادر شاه تأييده لهم، مؤكداً أنه ملك على كافة أراضي هندوستان أي الهند. بسبب دوره هذا
ألقى الإنجليز القبض عليه في 26 من كانون الثاني يناير عام 1858. تمت محاكمته في محكمة سورية بتهمة مشاركته في قتل الإنجليز. ومن الإعدام خفف الحكم عليه للنفي إلى مدينة رانغون أو يانغون في بورما. بعد 8 قرون من حكم الهند انتهى الحكم الإسلامي السياسي بنفي بهادير شاه. حل حكم الراج البريطاني محل الحكم الإسلامي للهند، والراج هو حاكم إنجليزي يحكم الهند بصورة مباشرة كبديل للنظام الذي كان عليه الأمر في ظل شركة الهند الشرقية. الجهاد وما يتضمنه من مشاعر عزة وإباء كان دافعاً لكثير من الهنود المسلمين للثورة على الإنجليز. أغلب ثورات الهند اندلعت في ولايات أوتار باراديش وبهار وكيرالا ودلهي وتلنغانا ذات الأغلبية أو الكثافة المسلمة، بينما السيخ صدوا الثورة بالسلاح والقوة البشرية، ووقف طيف كبير من الهندوس ممتنعاً عن مساندتها. بحث الإنجليز ملياً عن حل لثورات المسلمين، فوجدوا أن الحل المثالي يكمن في اختراقهم من الداخل. ميرزا غلام أحمد القدياني، نحفظ هذا الاسم جيداً، كان المفتاح لتحقيق ما يرنون إليه. ميرزا غلام أحمد القدياني نسبة إلى بلدة قاديان في إقليم البنجاب الهندي، مواليد عام 1835. في الهند معظم المسلمين هناك متصوفو المذهب. عندما ضعفت أركان الدولة الإسلامية في الهند بعد عام 1600 انتشرت الخزعبلات والخرافات بين المسلمين. لاحظ الإنجليز إقبال كثير من الناس على الأمور الغريبة والخوارق العجيبة وما إلى ذلك من ادعاءات كاذبة، فمالوا لاستغلالها من خلال تأسيس فرقة دينية تنشر ما يملى عليها. أحمد القدياني مستهلك الأفيون بشراهة، عديم الإلمام بالشؤون الدينية، من نسل عائلة متعاونة مع الإنجليز في البنجاب منذ فترة طويلة. جده هو الميرزا عطا محمد القاديان صاحب الأملاك الكثيرة والواسعة، وأبوه هو الميرزا غلام مرتضى صاحب المقعد الشرفي في قصر الراج البريطاني، أي أن جده وأباه من حلفاء المحتل البريطاني. الهدف الإنجليزي كما أسلفت إبعاد المسلمين عن دينهم وعن فريضة الجهاد بشكل خاص، وهنا تنعدم الثورات ضد المستعمر باسم الإسلام. لا، بل إن الأنكى من ذلك، يصبح هناك شرخ كبير بين المسلمين، وعند اندلاع ثورة إسلامية ضد المستعمر يواجهها مسلمون من بني جلدتهم. ميرزا أحمد وجد ذلك فرصة لإحراز جاه ديني لنفسه. بطبيعة العلاقة بينه وبين الإنجليز سمع منهم ما يخططون له، فعرض نفسه للقيام بهذه الخدمة. هدف أحمد القدياني كان توسيع نفوذه وأملاكه ونيل تسهيلات لتجارته من الإنجليز، لذلك وجد في خدمة الإنجليز من خلال التحول لشيخ يفتي بحرمة الجهاد فرصة هامة. لم يعرض القدياني الأمر على الإنجليز كاتفاق، بل ذهب لتنفيذ ما يخططون به من تلقاء نفسه، معتقداً بأنه من خلال تقديم هذه الخدمة سينال ما يريد من نفوذ وتسهيلات دون الحاجة لاتفاق. العلاقة بين ميرزا أحمد القدياني والحكومة البريطانية ليست أمراً سرياً يحاول القدياني إخفاءه، بل أمر محط افتخار بالنسبة له. وكشف القدياني عن هذه العلاقة في أكثر من رسالة للإنجليز وتصريح للصحف. في رسالة منه موجهة إلى نائب الحاكم الإنجليزي في البنجاب ومؤرخة في 24 من شباط فبراير عام 1898، يقول القدياني: المأمول من الحكومة أن تعامل هذه الأسرة التي هي من غرس الإنجليز أنفسهم ومن صنيعتهم معاملة حسنة. نأمل أن توصي رجال حكومتها أن تعاملني وجماعتي بعطف خاص ورعاية فائقة. وعند التأمل في رسالته إلى الإنجليز يتضح هدفه من تأسيس الجماعة، وهو الحصول على المزيد من النفوذ والسلطة. ميرزا
كان من الموالين المخلصين جدا للحكومة الإنجليزية، فقد أمدها ب50 فرس خلال شهور الثورة الهندية الكبرى لمساندتها في صدها، بعد تأسيسه لجماعته التي تسمى القديانية نسبة لاسم عائلته، أو الأحمدية نسبة لاسمه هو، لاقت إقبالا ملموسا من قبل المسلمين في البنجاب. حالة الجهل العارمة السبب وراء هذا الإقبال. كذلك عندما ظهر القدياني بمظهر الإسلام عام 1880 لبس لبوس العالم المسلم العابد الزاهد الذي يستثمر عمله ووقته وثروته من أجل الإسلام والدعوة إليه دون الدخول في أمور فكرية، فكان حوله كثير من المقبلين. بهذه الشخصية باشر القدياني بالكتابة في المواضيع الإسلامية، ولنشر أفكاره افتتح جريدتي الفضل والنور في قديان، ومجلة الحق في دلهي، ورسالة الصلح في لاهور. في البداية أسلوبه كان معتدلاً منضبطاً، ليتحول بعد عدة أعوام ليصبح مكشوفاً علنياً. نادى القدياني بالناس بأنه مجدد الدين الإسلامي على النهج الصحيح. بعد تجمع الناس حوله بالمئات عام 1889 ادعى بأنه المهدي المنتظر، وهنا لم يهتز كثير من مريديه لما رأوا منه من مظاهر تقوى وزهد في الأيام الأولى. ولم يلبث أن قال عام 1891 إنه المسيح الموعود. وفي كتابه الإعجاز الأحمدي يقول: ثم بقيت 12 عاما غافلا كل الغفلة عن أن الله تعالى قد خاطبني بالمسيح الموعود بكل إصرار وشدة. 12 عاما وهو مبشر أنه المسيح، لكنه غفل عن ذلك. سبحان الخالق. يقول القدياني بأنهم الفرقة الناجية التي أنبأ عنها النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وهي الخلافة الراشدة الثانية. القدياني في آخر حياته عام 1901 ادعى أنه نبي أيضاً. من ناحية عقائدية يعتبر الأحمديون أنفسهم مسلمون يؤمنون بالقرآن وبأركان الإيمان جميعها، بالله وملائكته وكتبه ورسله، وبالبعث والحساب، وبأركان الإسلام أيضاً، لكن لا يؤمنون بأن محمداً رسول الله هو خاتم النبيين. في العقيدة الأحمدية ميرزا أحمد القدياني جاء مجدداً للدين الإسلامي، والتجديد هو إزالة ما تراكم على الدين من غبار عبر القرون ليعيده ناصعاً نقياً كما جاء به محمد رسول الإسلام. تأثر القديانيون أو الأحمديون بعدة مبادئ هندوسية، أهمها تناسخ الأرواح، أي عودة روح الإنسان بعدما يموت في جسد إنسان آخر. وفي ذلك يزعم أحمد القدياني أن إبراهيم عليه السلام ولد في بيت عبد الله بن عبد المطلب متجسداً بالنبي صلى الله عليه وسلم. يعتقدون بصوم الله وصلاته ونومه وخطئه، وفي ذلك كفر بواح حسب عقيدة الإسلام. الأماكن المقدسة بالنسبة لهم هي مكة والمدينة وقديان، والحج إلى مكة بغير الحج إلى قديان حج جاف خشيب. الخمر والأفيون والمخدرات حلال، وزواج الأحمدي من غير طائفته حرام. أما الإله فيتكلم الإنجليزية، لذلك الدعاء بالإنجليزية مستجاب أكثر بحسب ما ورد في طيات معتقداتهم. المسيح والمهدي صفتان لشخص واحد، هو ميرزا غلام أحمد. الجهاد ليس فرضاً حسب قولهم. تتهم مبادئ الأحمديين المسلمين الآخرين بالانحراف في موضوع الجهاد. بالعودة إلى المهمة الأساسية التي أسس القدياني جماعته من أجلها، وهي خدمة المحتل البريطاني. الخدمات متبادلة بين الاحتلال الإنجليزي والقدياني. الإنجليز منحوه العطاء ومزيداً من الأراضي والأملاك، والقدياني استعد لتقديم خدمة التحريف. إلغاء فريضة الجهاد، المبدأ الأساسي الذي عزف القدياني على وتره لتحقيق هدف انتشار ذلك المبدأ، زاد من نشر الخزعبلات الدينية بإصدار التصريحات وتأليف الكتب وإعداد النشرات الدورية وإلقاء خطب في أماكن حافلة. سار القدياني لتحقيق أهدافه. أيضاً
أرسل مريديه للأقاليم المجاورة كي يزيد من أعداد طائفته. في كتابه ترياق القلوب يقول القدياني: إن الفرقة الإسلامية التي قلدني الله إمامتها وسيادتها تمتاز بأنها لا ترى الجهاد بالسيف، بل إن الفرقة المباركة لا تستحله سرا أو علانية وتحرمه تحريما باتا. وفي كتابه الأربعين يشير القدياني إلى أن الله تعالى لم يزل يخفف شدة الجهاد حتى بلغ التخفيف أشده في عهد موسى عليه السلام، حيث حرم القتل من أجل الدين، وفي عهد النبي صلى الله عليه وسلم تم قبول الجزية بدل الإيمان للتخلص من القتل، والجهاد أصبح منسوخا أي لاغيا في عهد المسيح الموعود، وهنا يقصد نفسه. دعوة الأحمديين ضد الجهاد أتت أكلها في عدة ولايات هندية، أهمها البنجاب والبنغال ومومباي. وفي هذه الولايات اتبع عدد من المسلمين المبادئ الأحمدية، وحتى إن لم يكن هناك اعتقادا من المسلمين بها فإنهم انشغلوا في المناظرات التي أحدثت انقساما في الفكرة وألهت المسلمين عن الجهاد والثورة بشكل حقيقي. طبعا لم يكن السبب الأساسي وراء خفوت الجهاد هو الطائفة الأحمدية، فهناك سطوة الإنجليز القاهرة وتحالف عدة أمراء أقاليم إسلامية ونبلائهم مع الاحتلال البريطاني، فضلا عن تصدي عدد لا بأس به من السيخ والهندوس للثورات ضد الإنجليز. في المقابل تصدى عدد من علماء المسلمين لهذه الحركة في أوائل ظهورها، وكان الشيخ أبو الوفا ثناء الله أمير جمعية أهل الحديث في الهند من أهم المتصدين لأحمد القدياني. خاض أبو الوفا مناظرات أمام أحمد القدياني وتفوق عليه فيها كلها، غير أن الدعم الإنجليزي المديد لأحمد القدياني أبقى دعوته قائمة على أصولها بالرغم من فساد المعتقد. في نهاية حياته قاس القدياني كثيرا من الأمراض النفسية والجسدية الفتاكة. الهستيريا كانت تسبب له نوبات عصبية عنيفة تؤدي إلى إغمائه أحيانا، كذلك الجنون النسبي بتصرفات غريبة. جسديا أرهقه مرض السل وسلس البول وألم الصدر، وأخيرا الكوليرا التي فتكت به وقضت عليه نهائيا في 26 من أيار مايو عام 1908. خلفه في أمور إدارة الطائفة عدة أئمة، آخرهم ميرزا مسرور أحمد الذي يقيم في لندن حالياً. تلاشت واختفت الأحمدية، ولكن لم يتم القضاء عليها بالكامل. ومن الأمور اللافتة محاولة الأحمدية جعل أنفسهم طائفة عالمية تقوم بذات الهدف في بلدان أخرى، كان من ضمنها فلسطين. بداية الأمر تعود إلى عام 1924. في ذلك العام وصل ابن مؤسس الطائفة وخليفته بشير الدين محمود أحمد برفقة وفد من الطائفة إلى حيفا، كان معه المريد جلال الدين شمس. وبعد محادثات مع الحكومة البريطانية أسس شمس مركزاً للجماعة في قرية الكبابير على قمة جبل الكرمل في حيفا. تبع ذلك بناء أول معبد للجماعة عام 1934. الهدف هو ذاته، تثبيط همم المسلمين وصدهم عن الجهاد، لكن مستوى إلمام الفلسطينيين بالدين الإسلامي كان أفضل مما عليه الحال في الهند، كذلك كان المستوى التعليمي. لكن لا يخلو الأمر من تأييد عدد طفيف من الفلسطينيين في الماضي وفي وقتنا الحاضر لهذه الجماعة. اليوم في فلسطين 3000 نسمة في قرية الكبابير يدينون بتعاليم الطائفة الأحمدية. خارج هذه القرية في عموم فلسطين لا يتجاوز تابعو القديانية العشرات. بعد تأسيس دولة ما يسمى إسرائيل فوق الأراضي الفلسطينية، تلقى المعبد التعليمي للطائفة الأحمدية رعاية من حكومة الاحتلال في فلسطين. هذا الاهتمام انعكس بإعادة بناء المعبد عام 1979 باسم مسجد سيدنا محمود. أيضاً تنشر لهم في فلسطين مجلة باسم البشارة تحولت إلى البشرى فيما بعد. وتدعم حكومة الاحتلال الجماعة الأحمدية لما تشنه من هجوم شنيع على الجهاد والمقاومة الفلسطينية
ضد محتل الأرض. تتهم الأحمدية المقاومة الفلسطينية بكافة أشكالها بالتطرف، ويدعون إلى القبول بحكومة الاحتلال تحت بند الحاكم الشرعي أو ولي الأمر في البلاد. وبعد ذلك كيف يمكن أن ترفض حكومة الاحتلال دعمها؟ الوعي الإسلامي حاضر مهما كانت الظروف. ففي عام 1974 مجلس المجمع الفقهي في مكة المكرمة التابع لرابطة العالم الإسلامي أصدر فتوى بخصوص الطائفة الأحمدية. نص هذه الفتوى يكفر الطائفة الأحمدية ويعتبرها خارجة عن عموم المسلمين، بل يقول إنها حركة تخريبية ضد الإسلام والمسلمين. الطائفة الأحمدية محظورة في باكستان منذ عام 1974 استناداً إلى فتوى مجمع فقهاء رابطة العالم الإسلامي. خارج باكستان لا حظر لها، لكن من الصعب الوصول إلى مجموعة من التابعين لها بشكل ملموس في الدول الإسلامية. من يؤمن بالأحمدية على الأرجح لا يعلن عن ذلك خوفاً من أي ردة فعل، نظراً لاعتراض عموم المسلمين على ذلك المعتقد، ونظراً لمساره الشاذ عن المنطق الديني والبشري. الصفحة الرسمية للطائفة على الشبكة العنكبوتية، كما هم يتحدثون عن أنفسهم، تقدر عدد أتباع الطائفة اليوم بقرابة 10 ملايين شخص، ينتشرون بصورة أساسية في الهند وسريلانكا وأندونيسيا وماليزيا وسنغافورة ولندن أيضاً. لكل خيانة أثر، ولكل قرار خاطئ أثر مرعب. أحمد ميرزا القدياني مدمن مخدرات، ادعى المهدية والنبوة، خدم المحتل في تحريم الجهاد في الهند. ترتب على تأسيسه للطائفة الأحمدية أمور عدة. أولاً، نشر أفكار هدامة وخزعبلات لا تمت للدين الإسلامي بأي صلة، لا من قريب ولا من بعيد، كالادعاء أنه هو المهدي المنتظر ومجدد زمانه ونبي. الضرب في الدين يعني ضرباً في السلوك بشكل مباشر، وهنا كلمة سر الانهيار. اضرب العمود يسقط السقف. عندما يضعف الدين في نفوس الناس تضعف الأخلاق وتختفي القيم ونقترب من السقوط، وهذا عاقبته وخيمة. انظروا ماذا حصل بعد إنهاء الإسلام في الهند. هل تعتقد أن الأمور تحسنت أو ذهبت بالناس إلى ما هو أفضل؟ زاد الفقر وزاد الجهل كما حصل في عام 1857 وحتى يومنا هذا. ثانياً، من آثار قصته إلغاء فريضة الجهاد وتحريمها وتحريم قتال المستعمر الإنجليزي في الهند. فريضة الجهاد الفريضة التي يركز عليها أعداؤنا في كل زمان، الفريضة التي ظلمت أولاً في فهمها وتفهيمها، الفريضة التي يعتبرها العدو مصدراً لتهديده. ثالثاً، تعتبر الطائفة الأحمدية من أوائل الطوائف التي تدعي انتماءها للإسلام وتعترف وتتعامل مع اليهود في فلسطين قبل قيام دولتهم، من خلال زيارة تجمعات اليهود في فلسطين عام 1924. والهدف واحد: محاربة فكرة الجهاد المفروضة على المسلمين للدفاع عن أنفسهم. إلغاء الجهاد يعني التقاعس والتهاون والانكسار. والوعي الفلسطيني بالدين أفشل محاولات الأحمدية لتجريم وتحريم مقاومة المحتل. نشر الحكمة والوقار سلاح الشعوب القوية، وإلا فصديق الجاهل في تعب. إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، في ختام قصتنا علمنا ونعلم أن الاستعمار لم يعجز يوماً عن تجنيد جاسوس أو سمسار يخدم مصلحته في التصدي للثائرين المناضلين، وأحمد القدياني خير مثال على ذلك. النقطة الهامة: المستعمر لا ينشئ واقعنا من انقسام وتشتت وتشرذم وقلة إدراك ونقصان وعي وخرافات وخزعبلات، بل نحن من يصنعها، وعلى وترها يلعب المحتل ليفرقنا. المحتل سيحاربنا عبر رجال دين، عبر فئة أيديولوجية، عبر طائفة دينية، وهدفه دغدغة عواطفنا نحو أمور سلبية. الحذر ثم الحذر
من الانسياق مئات وملايين لمستنقعات مدعومة من المحتل. فقد رأينا الآثار السلبية للطائفة الأحمدية المدعومة من الإنجليز على المسلمين. العدو يحاربنا بالوعي، والسلاح آخر ما يستخدمه لهزيمتنا، والمقاومة الأكبر للعدو هي بمؤسسات الوعي الديني والفكري، ومن ثم بالسلاح. كل منا على ثغرة من ثغور الإسلام، ولا تستهن بثغرتك، فقد يؤتى الإسلام وأخلاقه ومبادئه من هذه الثغرة. كانت هذه النقطة المظلمة في قصة اليوم، أظلمت ولكنها أشرقت وستشرق في مكان آخر.